يهديك الله هذا المره، الله يهديك. ما عندك في غدش؟ غنمشي في حالي. راني ماشي مره اللي جلست معك في الدار ولو دقيقه واحده. انت اكبر غدار واكبر كذاب، وانت اكبر واحد غدار جمعيتي هو انت. درت شي حاجه ديال الحرام؟ واش منيتك هادشي كامل وما درتيش الحرام؟ زوجتيني بختي وما درتيش الحرام؟ ها فين هو هاد الحرام هذا؟ يكون زوج على سنه الله ورسوله، فين هو هاد الحرام؟ علاش شنو ناقصك معايا انا؟ شنو اللي ناقصني؟ شنو هي الحاجه اللي ما موفراش لك باش تخرج وتشوف برا؟ وشكون اختي؟ اختي اول حاجه الشرع عطاني ربعة العيالات، واش راك عارفه حتى انا راه من حقي نتزوج ونجيب الثانيه والثالثه والرابعه، وهذيك اللي كتقولي عليها زوجتي بختك وغدرتك واحد القضيه نقولها لك. بلاشي بلاشي، ما تقولي لا قضيه ولا 20 قضيه. هذيك القضيه لا تقولها لي، خليها لراسك وحتفظ بها لراسك. انا غنهز حوايجي وغنمشي في حالي. الله يجعلكم ما تفرقعوا ولا تموتوا في الدار. انا ما بقاش عندي بلاصه بيناتكم، حيت انتم كلكم عارفين، كلكم عارفين الا انا، انا هي المغفله وسطكم. خويا عارف، امي عارف، مزوج لي اختي، كلكم عارفين. ديريني انا بحال شي حمار وسطكم. خليا معاك في الدار. بارك عليا من هاد الهضره هادي، طلعت لي هنا وجلسات. اول حاجه هذيك السيده انا ما نسيتش ملي قلتي لي راكم غير مربينا، الا نسيتي راه نفكرك فيها. نهار ما ماتت وبا هرب عليها. سكت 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 سكت، طلقي مني. انا غير مربيه، وانا بصح ما كذبتيش، غير شوني حيت كنت جارتكم مربيتوني كيف ما ربوني والديك. وديت لك والديك، غديرك حتى راجلك، وغنديرك حتى دارك، وغنديرك كلشي، ما غنخلي لك والو حتى شي حاجه ولو كيف ما نتي ربي عطاك اي حاجه، انا غنحيدها لك غير باش تعرفي. هزت قلبك حاقده، مالك عليها؟ مالك على هاد الحقد كامل؟ قادرة تعيشي بيه؟ متستاهليش، متستاهليش داك الخير اللي داروه فيك والديا، متستاهليش الخير اللي درتو فيك انا. منصور شي عندك اي حاجة؟ انا ما عندي والو، حتى الحنان ديال الوالدين ما عنديش. اباش تعرفي اعز بقلبي وكثر من هكا وبقى ماشي والو. كيف ما في الصغر خديت لك اباك وامك، انا في الكبر ديت لك راجلك وديت لك دارك، ومازال غناخذ لك حياتك غناخذها غير باش تعرفي. انتي خبيته، حول ربي ما عطاك حتى شي حاجه، ما لقيتي غير راجلي. باش اديتك انا؟ باش اديتك؟ انا خبيته وانا غدا نوريك. دابا انتي مريضه اصلا، خصك تعالجي قبل من هادشي كامل. اي واحد كيادي الناس اللي عاونوه وكيعض الايد اللي تمدات ليه ماشي نورمال. ونتي على نيتك ربي يرزقك، وحيت نتي نيتك خايبه ربي ما غيسهلش عليك، ما غيبقاش فيه الحل على راجل، حيت كيما يمشي راجل غيجي راجل اخر. وقلبك اللي كحل شنو غنديرو فيه؟ ايوا اختي ودي راجل، قلبي كحل كقلبي بيان، ماشي مشكل. تعرفي انا ربي غادي يعوضني، وشوفي نتي مصيرك معاه. يلا هادي حوايجك راك نسيتيهم. اسمع وبنتي، بنتي الله يرضي عليك بنتي، الله يرضي عليك بنتي، هالعرى بنتي، هالعرى الكريشه اللي تخبطتي فيها وولدتك، هالعرى البزيزيله اللي ارتحتي لها. ما تلقي مني يا مدرسه، هالعرى بنتي والله ما كنت عارفه حاجه. علاش ما كنت عارفه بنتي حتى حاجه، حتى انا تتصدم في حالك بنتي. انتم كلكم عارفين الحقيقه ملي كبرت الصغير، وانا دايره بحال شي حمارة. والله ما عارفه من الاول. نهار اللي كنرجع عندك كنقول لكم ما وقع شي حاجه كتضري فيا وكتقولي لي انت شكاكه وانت مريضه، وانا بحال شي مغفله وسطكم كلكم كتضحكوا عليا. لا انت هي لا بنتك لا راجلك لا راجلي، لا انا كلكم كلكم كتضحكوا عليا. والله بنتي ما كان في خبارك حتى الاخر. دخلت في داري يا كمي. قلت هادي يا كمي هذا هو سري امي. ما تبوسيليش امي، ما تبوسيليش. شفتي راه كلمات امي ما تسهليهاش، ما تسهليهاش، اللي حرام عليك خازنين عليا. كلكم عارفين شنو داري وساكتين على المنكر، شايفين المنكر بعينيكم وساكتين عليه مخلي.
عارفه حتى الاخر يا بنتي حتى هنايا عاد تصدمت ملي كترد وداكشي بقيت حابسه حابسه وهي تقول لي اش غنقول لك اش غنقول لك راه كلشي من هذاك الراجل عندك هذاك الراجل اللي عندك وانما فيه ثقه ما فيه وقت يكون يصلي بالليل بالنهار ما كتكونش فيهم ثقه وتقول يا بنتي الله يرضي عليك انا بنتي انا غاده بحالتي انا جامعه حويجات وغاده بحالتي بغيت كتسمحي لي ها العرب بنتي لما سمحي لي الله يرحم لك الوالدين انا مش برية منكم انا مش برية منكم واحد واحد كلكم كلكم مش برية منكم انا ما كراكم الى يوم الدين حقي عند الله سبحانه وتعالى حقي عند الله كلكم انت راجلك راجلك هو اللي مشكك طماعه ما هي لا قلت عقل وما بقاش صغيره الله يا ربي الله الله يا ربي الله قال لك نهار حبه طاح في الرحبه ياه يا ديالي انا قال لك اش خاصك البراكه قالت لي خاصني لسان سور هي ديالي انايا ما وين عقلت مشي اخوك الصالح كل المرموش ويما معاك باش كثروا المشاكل والصداع في الدار هادي ايوا خويا هي اللي بغات المشاكل والصداع كاين واحد الحل اللي بغيتي الامور ديال لا هو علاش ما تمشيش تسكني في الدار الاخرى ثنائية عاودة علاش ما تمشيش تسكني في الدار الاخرى ومن هاد الدار اش انا ما عمرنا غنتشنوا من هاد المشاكل شوف انا غنبقى هنا وما غاداش نخرج من هنا وداري وغنبرك فيها شو دابا انا كيفاش كنهضر معاك وانت كتغوشي الا جيتي انت تغوشي وانا نغوش ما نوصلوا حتى شي حل سمعيني وكبري عقلك انا غنبرك هنا وغنبقى هنا كيف ما هي كان عندها الحق في هاد الدار حتى انا عندي الحق في هاد الدار وما تنساش انا راه حامله بولدك ولكن شي عادل كيف كتقول وعارف بينك وبين الله كيف ما هي عندها حقي هنا حتى انا عندي حقي وما تنساش نعاود نقولها لك انا راني حامله وما جيتش واحد ليا اللي الله يرحم لك الوالدين انا عارفك حامله وعارف داك الدري اللي فكرتك ولدي وعارف بزاف ديال المسائل انا تي عارفاني ما عزيزش عليا المشاكل وسط الناس هادشي علاش غادي نفرقكم كل وحده تكون في دارها كل وحده راه غتكون عايشه بخير باش انا نتشنى مع راسي وما بقاش طنطنوا لي بحال هاد المشاكل هادو انا خصك تي شي خير اه واخا الداهية للدار الاخرى وانا باركه في داري مزيانه كلامي الاخر راني قلت شو بلا ما نبقاو نعاودو في الهضره بزاف هاد الليمون بلاش منه يلا دابا بلا ما تبقاي تبخي ليا في راسي قلت لك شنو غادي دير غنديك للدار الاخرى والسيده راه في دارها بلا ما نبقاو نكثروا في الهضره بزاف صافي وحل شي عليا جمع حوايجك باش نديك نوصلك الله فيكم لا بقيتش اسمع بخير واه شوف ما عندك غير شي بلا ما تشوفي لي شوف باش انا ما نبقاش معك في الدار لا ما كاينلاش ارض الله واسعه وعريضه عطى الله شي واخا نكري غير بيت ونجلس هانيه مع راسي والقلوب مسلمه حسن ما نكون جالسه في دار وطولها بعرضها ولكن الماء كيجري من تحت مني والخضر الخضر عين بين واحد كيشوف لك في عينك وكيقول لك اه انا معاك وكنبغيك وانت مراتي كيفاش بغيتيني نعاود نتاقفك سيدي غير بقى في دارك انا اللي غنمشي بحالي انا ما معوله على حتى شي واحد يهزني الحمد لله مادام صحتي باقا عندي قادره نهز راسي واخا انتي سميتي وباقا محسوب عليا ما بغيتش واحد ينعش وانا ما بقيتيش محسوب عليا سي سمعنيش نكمل هضرتي الدار هادي دارك شي اللي واخده على دوقك ومفرشة على الدوق ديالك حاولي كريتي بي ودابا راه نخليك تشي في الدار وانا غادي نخرج لا ما كاينلاش اسيدي انا قلت لك غادي نمشي بحالي هي غادي نمشي بحالي هضره وحده كتقال شوفي انتي انا كلمه وحده راني قلتها وكنمشي باش فمي انتي عارفين الدار هادي ما غاداش تخرجي منها انا اللي غادي نخرج وانت غتبقاي هنا معززه مكرمه ومصروفك غادي يوصلك يوميا غنجيبو لك الباب الدار لا سيدي ما كاينلاش ما كاينلاش تعذب راسك وتمحن راسك كي شي دابا ولات عندك مره اخرى
وجيك ولد في الطريق يلا تكيفوا مع مصروفهم. اما انا بقى بصحتي وغنمشي نخدم على راسي وما محتاجش لك. انا حاجه واحده اللي بغيتها دابا يطلقني. هذا ولا مستار راجي ماشي هاد الهضره وليتي كتقول. شوفي الله يرحم بوك، انا هضره واحده قلتها، انتي في دارك وانا غنخرج على برا بما تفشيشي على خاطر خاطرك. ابغى هاد الحلال عند الله طلاق، وطلاق اسيدي ماشي حرام، بالعكس فرق الريوس باش ترتاح. هادشي علاش كنقولك طلقني هي طلقني، بغيت نمشي بحالي طلقني. راني جيت على قبل ولدي اشرف على ديك الحاله اللي دار. انا خلاني غير وجهي اللي نجي وعدك، ولكن جيت نشوف ياك شتي خالتي شنو دار فيا، شتي ولدك شنو دار فيا، ونظرني ضحيت مع سنين وانا معاه في الاخر مع من خالتي مع اختي. هي راني سمعت الاخبار اش غنقول لك. راه ليلى يلا راني ملي سمعت راه ما قديتش نجلس، قلت والله حتى نجي واخا ما كاينش الوجه اللي نجي عندك ابنتي ولا نشوفك. عسمحي لي بنيتي شي انا خالتي كون غير جا عندي وقال لي انا باغي نتزوج ما عنديش المشكل، حيت الشرع اللي عطاه ربعه وحل ليه انه يعاود يتزوج عليا، ولكن غير ما يديرش لي بحال هكا. حقا هي ماشي اختي، غير بنت جيراننا مربياها، ولكن هادشي راه ما كيعنيش انه يدير لي بحال هكا ويغدرني وعطاه فرصه باش تاديني. بنيتي اش غنقول لك، ما ديري في راسك والو بنيتي وما تبكيش، راكي عارفه المهم هادو هما الرجال ما عندك ما ديري بنيتي، صبري. الشرع عطاهم ربعه ايه، ولكن ما يبقاش فيك الحال. خالتي صافي بلا ما نبقى شادك بالهضره هنايا قدام الباب، ملي دخلتي وانا عطيتك الهضره والمشاكل وقهرناك معانا. لا بنيتي دخلي دخلي يعني راكي بحال بنيتي. جابك الله هنيت عرفتي مطيبه واحد الغديوه مكتبك تاكلها. يلاه بنيتي الله يكبر بيك الله يحفظك الله يبارك. واخا سي اشرف انا نوريك. تبارك الله على بنيتي الله يرضي عليك، حاد كمعدي ما نقول. مرحبا بك اخالتي الله يبارك فيك. اسمحي لي ما كنتش عارفك جايه، اما كون درت بحساب. ويلي بنيتي انتي مولات الخير تبارك الله الله يرضي عليك. وعسمحي لي يا بنيتي على وجهي قبل ما ناكل. الله يرضي عليك يا بنيتي والطعام اللي مشاركين. الله يرضي عليك يا بنيتي لما سمحي لي ديري بوجهك. شوفي خالتي انتي على راسي وعينيا وعزيزه عليا، ولكن ولدك انا راه ما قادرش نسمح لي. انا راه اون فوا كتجبدي لي داكشي وكنتفكروا راه البكيه كتشدني. لما نوحلها لك الله يرضي عليك بنتي. واش انا هي جبت اختي امي؟ هي ماشي اختي غير مربينا، ولكن راه كبرت معايا وانت تخلي ند الدنيا والدين كاملين وتمشي لهذيك اللي هي كما قال هو حقا هذيك غير بنت جيرانكم. انا عارفه بنت جيراننا ولكن راه كبرت حدايا، كبرنا بحال خواتات. علاش خالتي يديروا لي بحال ما هكا وكل شيء في راسهم وكل شيء عارفينه؟ تمن امي عارفه هادشي كامل وانا بوحدي اللي ما عارفاش. حول ولا قوه الا بالله. كيفاش بغيتي انا خالتي نسمح لي ونعاود نرجع ناكل انا وياه في طبسيل واحد؟ الله يرضى عليك بنيتي انت مرات العقل الله يرضى عليك امي انتي ديري بوجهي. والله الا حشمانه منك جاي عندك وما عارفه ما نقول لك، ولكن عادي لي بوجهي بنيتي الله يرضى عليك وسامحي لي. سعفي بي سعفي لي الله يرضى عليك امي انتي. شوف خالتي انتي على راسي وعيني، ولكن ولدك راه ما نقدرش نسامح لي. عفاك بلا ما تبقاي تحرجيني وتحرجي راسك وبلا ما تبقاي تطلبيني عليه. هو دار غلط خصو يعرف راسو شنو دار، وانا الا كان غير على قبل الدار انا مستعده نخرج منها من دابا. الا كان زعما كنا جيتي على قبل دارك ها هي نعطيها لك، اما انا ما غاديش نسامح لي. لا بنيتي لا تقولي لي شي هضره ما قلتهاش. انا ماشي جايه عندك على قبل الدار، انا جايه زعما بغا ندخل بخيط ابيض ونرجع المياه لمجاريها ونصالحكم بيناتكم. انت عزيزه عليا بنيتي ماشي تقولي لي جاي على قبل الدار. ويلي اسمع زيدونا بنيتي انا جيت عن ونسك، راه ماشي داري هادي راه داركم، حيت هو قال لي راه اسمها بوحدها جيت نونسك لا تقنطي ولا شي حاجه. لا تقوليش هاد الهضره عيب.
وصافي خالتي ما تقلقيش مني، راكي عزيزه عليا وانت عارفه هذا الشيء. وكولي كولي غادي يبرد الغدا، كولي كولي ومن بعد نهضروا في هذا الموضوع. الله يرضيك وصافي خالتي، كولي غيبرد الغدا وكولي الله يستر يكون خير ان شاء الله. كولي وخالتي قولي لي كيف جاك غدايا ليا، واش عجبك ولا لا؟ انا عارفه كيعجبك الدجاج. يعطيك الصحه بنيتي، بصحتك. يعطيك الصحه، تبارك الله عليك بنيتي. شكون؟ شكون؟ مرحبا زيد عليا. لاباس؟ بخير الحمد لله بنيتي. بنيتي اش جيتي ديري؟ جيت لداري. كيفاش دارك؟ ايه داري. وين ما دارك؟ سكتي هضري بشوية. نهضر بشوية. خالتي انا قربت نولد وجيت نولد لداري. يا عاد شويه الله يرضي عليك امي، انت ما كدير على صداع. انا واحد ما كبيره ما كدير على مشاكل، تي واحله في روحك. هضري عاد شويه. انت قلتي انا واحله في روحي. سيري بنيتي. كيفاش سيري بنيتي؟ جيت من حلمه ما ندبرك انت معذره. عاد شويه دوك معك اسماء كاينه. وتسمعني. يا الله يرضي عليك بنيتي، واش انا قد امك ما تحشميش مني؟ علاش خالتي قلت لك شي كلمه العيب؟ انا بغيت نولد كنت نولد في داري. واش عيب نولد في داري خالتي؟ وين يا بنيتي شك تخوتي عليا؟ واش من دارك ولا ما دارك؟ هذه راه دار اسماء ودار اشرف. سير بنيتي انت دخلتي من عندنا جنبها بلا ما طلع عليا الطونسيون. سير الله يرضي عليك بلا صداع بلا مشاكل. كيفاش خالتي دخلت من جنبها وراش انا مارش ولدك؟ ولا اللي كتبغي ما كتخافو منها؟ ما تهزيش عليا بنيتي يدك، انا راه قد مهمتك بلا صداع. ها المشاكل اللي ما بغيناش هاي. سلام. جابني جيت لداري. دارك؟ اين عام كان دارك اختي هادي؟ دارك راهي يدك لا راجلك، ودابا غادي تخرجي ليا من هنا. ايوا ايوا انا جيت لداري واشرف انا راجلي جيت نولد مع راجلي في الدار هنايا. الا ما غتولدي سير للسبيطار المنصور، ما تجيش عندنا هنايا. حبة ديالي راجلي غادي يولدني في الكلينيك ماشي في المنصور. خالتي شوفي شنو كدير دابا هادي. واش انا واش خالتي دابا انا عطيت ثقه علاش كتجي تحاوب عليا؟ ما تسمع اسماء بنتي الله يرضي عليك. حشمي شويه خالتي قلتي بحال احسن من قبل ما ندير شي حاجه. خالتي لا غاداش وتنبش هنا. خالتي قلت شي بحال ولا راه غادا ندير انا وياه شي نهار اللي ما غاداش تطلع فيه الشمس كلها تخرج بحال هكا بلا ما تبقى انا عطيها الثقه. ردات لي راجلي دات لي حياتي كلها قلت شي بحالها. المهم الله يرضي عليكم بلا ما بلا غواش بلا مشاكل. الجيران كيتصنتوا علينا هذا الشيء عمره ما كان في الدار. الله يرضي عليك بنيتي الله يرضي عليك الله يرضي عليك بنيتي. تكيسوا عليا تكيسوا عليا. ما غاداش نمشي هي ما غاداش نمشي. انا غنولد هنا وتجوش باشرف انا هنا وتولدوا غيتزاد هنايا واخا دابا ما غاديش يمشي بحال. لا خالتي شاهده على ما بقاش شي بحال. الله يرضي عليك بنيتي. والهاجم كيموت الشعر والبادي غتظلم. الهاجم كيموت الشعر. شاربه مكسير اللي حليش على فمه شنجيبها لك؟ انت اللي فرط فيا وجاني لا يحلي شما مالي انا كلمه بنخش من راسي. جيت نولد في داري حتى انا داري هادي وغنولد فيها. ماشي دارك هادي ماشي دارك هادي، هادي دار اسماء. دارك انت هي اللي باركه فيها. ومني يكون كندوي معاك ناقشي معايا بشويه ودي وجيبي معايا في الهضره. هذيك الغواش ما عندهاش غينفعني لا انا لا انت. انا ما قلت لك والو، داري نولد فيها ومن حقي وانت اللي مفرط فيا اللي حني تما. شي خاصك شي حاجه في ديك الدار؟ إيه؟ شنو خاصك؟ خاصني راجل في ديك الدار. هي انا بوكيمون انا. هي اللي انت بالك تما. اختي هادشي ديالك انا راه طلع ليا هنا وجلس باش نكونوا نوك فاهمين. شي اسماء هادشي باش فيتك بالاحترام كلمه جوج وكتعرف كيفاش توصل لك الميساج. انت راه بحال شي واحد الشاعله في شي بركان في ذاك المخ عندها. شوف انت اللي لايحني تما ومخليني وكل نهار كنجيش باش هنا. ياك ما كيحسبك غدوز عليا الدكاكه، ياك ما كيحسبك انا ما في خباري والو، انا في راسي كلشي. ياك ما كيحسبك انا كلمه لايحني في هذيك الدار اولا قرضه حتى انا عندي حقي هنايا. شوف باش تكون واحد القضيه على بالك، انا اسماء من نهار خرجت من هاد الدار هادي ما بقيتش عندها حتى لهاد النهار اللي نوضتي لي فيه الصداع. اها وفين كتمشي؟
كنمشي خصك كنديفولا في شحناش اخرين باغي نبعد منك ومن مشاكل كنتي من النهار دخلتك لحياتي نوضتي لي العزعازه. ايوا اخويا نهار الاول ما تدخلنيش لحياتك وخليني بعيده على حياتك. تشوف كل شيء اللي في كرشك وديك الساعه انا عارف شنو غادي ندير. عارف شنو غدير وي شقش دير هذاك الشيء اللي باغي ديرو مني ولا ديرو دابا. شحال هيدا ليا هاد المسؤوليه. مسؤوليه واش هاد القضيه اللي درتي اليوم راه ما غاديش ندوزها لك بخير. ها باش تكون عارف شحال واحد القضيه غنولد هنا. اسمع شوف حيد يدك مني مسحافي ديرين انا غلطت فقط ماشي هاد المره ما غاديش نجلس هاد المره غنمشي بالصح حيت انا كان خاصني نمشي شحال هذا شفتي انا كون مشيت ما كنتش غنطيح في هاد المشاكل ما غاديش تبقى كل نهار جاي تدق عليا انت اللي درتي لي هاد المشكل في حياتي وانت اللي دخلتي لي السوسه في حياتي وانت اللي درتي لي المصائب وبسببك انا كنت غنمشي الحبس دابا كنت لا بنادم اللي في كرشه الله يحفظ خايفه على ولدك بالطبع انا راني غزيده هذاك الدري ما كيبقى دير بوالو وانا شنو ذنبي انا شنو درت انا اللي كفحت معاك وصبرت معاك اشنو درت ليك شوف انا ما ناكرش صبرتي معايا وديتي معايا من الزيرو فرشتي معايا غير حصير هادشي انا ما ناكروش انت دابا انا طالب منك السماحه وكلشي غيتصلح هي دابا الناس يقتلوا ويطلبوا السماحه يذبحوا ويطلبوا السماحه يشفروا ويطلبوا السماحه راه ما جاتش بالسماحه راه ماشي اللي دار شي غلط قد راسي يقول انا سمحي ليا وحنا خاصنا نسامحو اي خاصني نسامح لك حيت صافي طلبتي السماحه لا سيدي ما كاينش السماحه سبحان مودي الاحوال حطيتي مرا وهزيتي مرا سبحان الله اسم اللي كانت شحال هادي راه ماشي هي ديال دابا باش تكونوا فاهمين كتكلم جوج كتمرقي مني كتحضري عينيك دابا وليتي كتخرجي فيها عينيك كتقول لي سير فما بغيتي ودير اللي بغيتي ما فهمتكش انا قلبك صاحه اسم شكون اللي قصح لي قلبي من غيركم شكون اللي وصلني لهاد الحاله وبقيت كنحنت في راسي غير باش تعرف شتي انت من بعدك ما بقيتش كنثق حتى شي واحد في الدنيا لا امي ولا خوتي ولا انت ولا حتى شي واحد في الدنيا ما بقيتش قادره نثق فيه بسببكم كاملين وانت انت اكثر واحد كنتي السند ديالي انت اكثر واحد طلعتي شرير واكثر واحد غدار في الدنيا كلها غنبقى نقولها لك حتى لاخر نهار في حياتي انت غدار وغتبقى غدار وما عمرني غنسامح لك ما عمرني غنسامح لك حيت انت اللي وصلتيني لهاد الحاله كلها انت اللي خليتيني نقطع وانت اللي خليتيني ندير هادشي كله وانا اللي ما بقيتش عارف شي حاجه في حياتي شوفي دابا هاد الغوات هذا هو الدك ديالك راه ما عنده فاش نفهم راه اللي طرا باش نكونوا فاهمين انا وانت شوف اسمعين ما غاديش نسمعك انت اللي غتسمعني حيت انا سمعت لك بزاف حيت انا كنتي كتمشيني على صبعك الصغير ياك ودابا ما بقيتش غنسمع لك ديك اسماء اللي كانت كتسمع لك ماتت سال الفيلم دابا كاينه اسماء اخرى وانتم اللي غتصنتوا لي وغتسمعوا لي انا راه ما غاديش نجلس في الدار اللي ما غنجلسش في الدار واخا دير لي درتي ويلا فيك غير شويه ديال النفس شويه طلقني طلقني ها العار ها العار لما طلقني ها العار لما طلقني وخليني نمشي بحالي شوف هاد الهضره راه ما عندنا ما نديرو بها انا ما غندير معاك حتى شي حاجه دابا غادي تطلقني ما غنطلقكش ويلا ما بغيتيش تطلقني بالخاطر غتطلقني بالقانون كاين القانون في البلاد كتسمعني كاين القانون في البلاد وما نطلقش هاد المخلوق وانت غادي تشوف واش غادي تطلق ولا ما غتطلقش رب العائله كن قلت ما بقاش كتعوج ديما ما بقاش اسمع بنيتي انا على الشيطان ما بدا لك بنيتي تي مرات الاخر شي الحاله شاد الحاله وصلتو ليها ولي تشوف البرايشه ولي تشوف شويه ما تم جايه لابيلونس مالك يا بنيتي مالك قصي حيد الراس لي فيك ياك خالتي انا اللي راسي قاصح ما قلتش لك انا هكا بنيتي الله يرضى عليك انت مرات العقل ما ديش عليا انا تلفتوني وما كنت عارفه ما نقول فمي تراجل عليا اصلا انا كانت باينه اخرت بحال ما هكا لا حول ولا قوه الا بالله والسيده حامله اسمها وتيش تمشي فيها وقتلتي لها التيلات خالتي انا ما بقيتش كنشعر شنو كندير انا عمرني كنت بحال ما هكا وهي راني عرفت ولكن ديك السيده راه تربات معايا من الصغر هذيك السيده راه كان والديا كيحيدوا لي الحاجه وكيعطيوها لها هي هذيك السيده الحنه اللي خداتو هي ما خديتوش انا وباش كتجازيني لقيتها هزه في قلبي
يعني ديك السيده باغاني نموت، باغي لي اي حاجه خايبه، بغات اديني باي حاجه خالت. الله ينجيك بنيتي. وهو شنو دار؟ مشى تزوج بها. وا بنيتي انت اللي باغا تخرجي دابا للزنقه، والزنقه عارفه شنو فيها ولا ما عارفاش؟ الزنقه راه فيها بنيتي عاد دياب، ولا مشاو تاكلاو كذاب، شكون اللي غيعقل عليك؟ خليه هو اللي راجل اللي يخرج، هو اللي راجل اللي يعرف بالزنقه. اما انت امراه وهادي دارك ونبرك في داري معززه مكرمه واللي بغيتيها كتجيك، مالك فين باغي تخرجي؟ كانت داري يا خالتي فاش كان الري ري والشوار شواري، كانت داري فاش كنت انا وياه على الحلوه والمره. اما ملي ولات الضره وشكون حشومه تنقول اختي، ملي ولات هي ما بقاتش داري، دي ولات دارها هي، حيت شي ديك الهضره كامله اللي قالتها من حقها، من حقها تجلس في دارها ومن حقها تولد في دارها. ما بقاش عندي بلاصه هنا خالتي، هو صافي تزوج وغيدير وليدات، دابا انا ما بقاش عندي بلاصه هنايا، علاش نبقى قاصب تقلع عليهم دايره لهم غير المشاكل؟ بنيتي الله يرضي عليك، خاص خطها رضا، راه هذيك راه بحال اختك وتربات معاك في دار وحده ودابا هي حامله، راك الشاكر شاف امها، خليها عاد تولد ونصيفطوها هذيك الساعه وتي غادي راه دارك، خاصك تبركي فيها بنيتي. ياك اخاتي دابا انا بغيتيني نجلس مع الضره وجهي في وجهها، وشكون هي ما كناها ما كنتش كنعرفها اختي يا حسره. ها بغيتيني نجلس انا وياها عيني في عين بحال ما هكا، اجي ها وربي معاها واقيلا الولد، خدات ليا والديه خدات ليا راجلي، جي دابا تاخذ ليا داري وانا خاصني نجلس معاها سمعا وطاعه. عندك ما ديري، اللي عطى الله عطاه، اللي عطى الله عطاه، وانا خالتي خاصني ندير الحل راسي، ما يمكنش لي انا نبقى جالسه معاهم في دار وحده، راه ما كتمكنش هادي هبيله. شي خالتي الا بغيتيني نبقى نموت كل ساعه كنموت فيها، جلسيني انا وياها في دار وحده. ما تموتي كاع بنيتي، يموت هذوك اللي ميحملك الهويه، راه هادي الا مشيتي خرجتي لها من الدار هذاك الشيء اللي بغاتيه، يتزوجوا دغيا سبقات الاولاد ما سبقتيهم مشاتي، مالك على فكري بعقلك، نبرك معززه مكرمه ناكل ونشرب وهي ملي تولد راه نكركبوها في حالات صافي، ديك الدري نشدو حنا نربيو واشرب دابا ندوي معاه دابا نقرص لي ودني. واش هي خالتي باقا غير حامله، غير حامله وشوف اش دارت، ما حسك ملي تولد ودق الاوتاد ودير الاولاد باش نخرج باقي ليها. راه غتولد راه كطرنا ونزلنا راه غتولد. ها اسمى بنيتي الله يرضي عليك، هافك اخالتي العار خالتي نبوسك ايدك لما خليني نمشي غير في عادك فين تمشي. لا خالتي بغيت نمشي غير في حالي للزحويجاتي، واش واخا نكري عابيس مع الجيران، شفتي بيت مع الجيران وناكل الخبز واتاي ونشرب غير الماء وما نجلسش في الدار وفي هاد العيشه اللي انا فيها دابا. شنو اللي كتقولي بيت وتشربي كاس اتاي، واش عارفه الزنقه اش فيها ولا ما فيهاش؟ انت عمرك خرجتي في التباب؟ راه خرجتي كتخرجي مغنبره وتجي مغنبره، تحب راسك خرجتي بوحدك راه يعقلوا عليك الرجاله. جايين على الشيطان اسماء، انا كنطلب فيك ونزوق فيك استخدار ظل مشيتي، راه ما بقاش نجي عندك وما بقاش نعرفك، انا زعما بحال مهمتك تكايسي على راسك شويه وبركي جلسي في دارك جلسي قابلي راسك. الله يرضي عليك يا بنيتي الله يرضي عليك، صافي صافي مهمتي صافي صافي، لا حول ولا قوه الا بالله. شي حاجه غتعرفها غنعرفها الحرام.
والله ساعة نعرفك علاش طاولي وش كدير. كل نهار كتخرجي مش المشكل. فين تحطاتش فين؟ واش غنبقى نتسنى فيك انا؟ شوف غنقولك جوج كلمات، انا ها فلوسك، ما تبقاش تعيط ليا، ما تبقاش تعيط ليا، ما تبقاش تعرفني. شوف سمعني، انت راه شديتي بزاف، شي فلوس انا شديتهم، كيما غنبغي الفلوس، راه غنعيط لك تجيب لي الفلوس. واش انت مريض؟ ما تبقاش تعيط ليا. سمعني، النهار الاول ما شتيش اللي درنا، وانت راك عارف انا شنو كنسوي مزيان، فاش تلقاي النمره ديالي، غتعيطي ليا، ولا ما عيطيش ليا. الخبا في راسك مش خلينيش ندير داكشي اللي قال لي راسي حيت غادي ندمك. شوف غنقول لك جوج كلمات، بعد مني انا راني مزوجه وما تبقاش تعيط ليا ولا بغيتي الفلوس سير خدم عليهم عيرني على كتافك. واش فهمتي باش تقول لي غندمك الا ما بعدتيش مني؟ انا اللي قد ندمك والفوت ندم هي. تهلك الفما تعلمتي تهضري ولا داك الراجل اللي عندك ولا علمك تهضري؟ غنقول لك جوج كلمات يا غتبقى معايا على الاتفاق اللي متفقين على النهار الاول، ولا قسما بالله انت غادي نعذبك. ولي شتي اللي قلت الكلمة راه غادي نوفى بها، وانت راك عارفني شنو كنسوي مزيان دخلها لدماغك. بعد مني اخويا انا راني حاملة واحد المرا مزوجة، عطيني التيقار اخويا ها عار الله. بعد مني من خرجتي ليا جنجة عطيني التيقار، مالك اخويا الفلوس وعطيتهم لك بغيت منك غير التيقار. شنو حاملة؟ شوف نقول واحد جوج كلمات، انا وياك عارفني باش معشومة، لا ما بقيتش خارقة عليا، ولا ما درتيش داكشي اللي اتفقنا عليه النهار الاول. ما باغا لا نولدك لا واش كملتي كثرتي من الخروج دخل خروج دخل فين كتمشي؟ راه ساق لك اشرف الاخبار يدير لك طرطو ولا بنيتي؟ ما كانت على الصداع. ارجع له ما نمشيش عند امي نشوفها. شنو عند امك تشوفها؟ تشري مع راجلك. راه عندك راجل. وراجلي عارفني كنمشي نشوف امي، وعارفني خاصني نطلع على امي، راه عندها عائله. عرفتي خويتي انا شتك هاد الايام اش وليتي عا غدا جايه غدا جايه. وصافي لك اخالتي تشري حاضر يعني ما عندي طرابيه غتزاد نخرج نشري ليها كونه، ما عندي طرابيه نشري ليها حوايج نشري لي ليكوش. مش شك ما هزال ميكا لا والو تعواف تخرج معايا كنت في مرجان. كنت في مرجان عجبوني واحد الكولات يعني غيجيبوه. وانا بنت عداويه معاك بمهمتي وسمحي لي انا راه قد امك انا عارفه اشرف ولدك يدير. انت فضوليه يا كميتي انا فضوليه. واخا ارحم والدين طبري راسك انا يجي شي نلقاك خارجه داخله ما تلومينيش الله يعاونك. سير مي مشي من 19 ليا هاد العدوزه هادي يا ربي يا ربي شفك بيني وبين هاد العدوزه. زين المسرار على السلامه. بعدا زين نمشي بحالك نمشي بلازما. اش نقول لك راجلو فراسك بلي تيا كتدخلي وتخرجي تدخلي وتخرجي الوقت اللي بغيتي وفي هاد الوقيته المعطله. هادشي قلتيها راجلي وما سوقكش. ما سوقيش بصح ما سوقيش، ولكن عرفتي شنو كتبقاي فيا راك ما غطاوليش في هاد الدار غيكوني هانيه ان شاء الله بمشيئه الله غادي تخرجي منها. وي بغيت نسولك واش ما كتقدريش تدخلي سوق مخك؟ ما كتقدريش تدخلي سوق راسك؟ راك حيقتي عليا. بغيت انا تانا نسولك واش هذاك وجهك ولا كفاك؟ واش ما كتحشميش كتخرجي في عينك من الفوق دايره فانتي مولا تشي ومنات الدار ومنات الري والشوار؟ راك قريب غتخرجي من الدار. الا كنتي كديري شي حاجه من ورا ظهرنا فكوني اكيده شي حاجه ما كتخبى في هذا الوقت. اي حاجه كتعرف غير حدي راسك، حيت اللي كيدخل ويخرج يدخل ويخرج بزاف كيكون راسو فيه العجينه. بغيت نسولك علاش هبي ما عطاكش الولاد؟ على فمك الماضي ولا ما بعتيش مني؟ سمعي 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 وحيد يدك عليا. تفيني سيري راني غير حشمت
وما بغيش نعود نحط ايدي فيك عاوتاني بحال هذيك المره. اما راه الا شديتك ما غاديش نطلقك، ولا طلقتك نطلقك ميته. ونقول لك واحد الحاجه ديالي شوفي من حبيبتي، واخا يلا ديري واحد الهضره في بالك. شنو هي؟ ما تكثرش علينا خطابيطه خطابيطه، حنا ما عندناش الدار ديال البورديل هنايا. ولا كنتي جالسه في الدار غتجلسي في قوانينها وغتحترمي راسك. دار راجلي ما سوقكش، وداك العكار اللي خرج بيه ساق. انت راك عارفه شنو واقع. اشوا اشوا كتحديني كتحديني، واخا انا غنموت واخا انا غنموت. اشرف فيلا. ايه هو هذا اخويا، حكي معاه الموضوع خاصني نهضر معاك فيه. مرحبا، شنو حب الخاطر؟ شكون انت؟ المهم ما غاش عرفني مزيان شكون انا، خاصني نهضر معاك ضروري. هضر انا كنسمع، شنو كاين؟ خاصني نهضر معاك على مراتك اشرف وشي حوايج اللي واقعين انت اللي ما عارفهمش وخاصك ضروري تعرفهم. انا غفاعي الخير. كيفاش مراتي؟ اش قالت الاداب وما قابلني في الزنقه باش تدوم معايا على مراتي؟ اش كاين الشريف؟ وقال فهمتيني غلط، انا ما داويش لك على مراتك الاخرى، انا داوي على مراتك اميمه. عندي لك شي بزاف ديال الهضره خصني نقول لك عليها، اللي انت وقنا ما عارفاش مدمدم في هذه القضيه هذه. انت كيفاش مراتي؟ انت كيفاش عرف مرتي؟ شوف طلق مني، خليني انا نشرح لك مزيان وغتعرف بزاف ديال الحوايج. واش انت جاي عندي انا هنا وكتقول لي مرتك وكتقول لي نطلق منك واش شويه لاباس؟ راك فهمتيني غلط. وي اسماء شوفي وميمه نعم الوالده. نعم وليدي. اسمع سيروا البيش وسدوا عليكم. علاش؟ من بعد واش عرف؟ كيفاش؟ سيروا البيش وسدوا عليكم. زيد ابنيتي زيد وليدي عارف. يلا زيد يا اسمع شو واقع؟ انت غتشوفي دابا شنو واقع. كيفاش انت غتشوفي دابا شنو واقع؟ داخل معصب مالك؟ وجد لك واحد الكادو غيعجبك بزاف اكثر ما كتصوري. واخيرا درتي شي حاجه غتش فرحني بها. بلاتي نشوف حيت واخا نشوف. بلاش انا غادي نوري. شنو ما درتيش نقول لك شنو شريتي ليا؟ شي حاجه غتش عجبك بصح وشحال هادي ما شفتيها. شكون امي؟ انت غتشوف. هذا سولك انت شكون هو هذا؟ ما تعرفوش. عليا شكون هو هذا؟ ما تعرفوش اشرف. ما كيجي والو لهاد الدري هذا. وين اشرف ما كيجي؟ ما نعرفوش غادي نقول لك انا. ولا انت انا داري كامله شرشمتها باش تجي انت تفلي عليا مع هاد السيد ياك الشريفه. رد عصب عيانه. انا ما تعرفوش اشرف. كيفاش ما كتعرفيش؟ سمي وعدتي. واخا كنعرفوش. فين كتعرف هاد السيد هذا؟ كنعرفوش هذا. داك الولد اللي كتشوف فيه راه ولدي، وهي اللي قالت لي نكذبوا عليك ونديروا بزاف ديال الحوايج باش تلصقوا لك باش تقول لك راه ولدك، وانا ناخذ لك كاع داكشي اللي عندك ونعيشوا انا وبيه خير. في الاخر ضحكت عليا وانا ما قدرتش نصبر على هادشي. ما بقى يجاوب على هادشي اللي قال. انا باش نعرف واش هذا راه تيكذب. جد سيد جا من وراء من وراء باش يكذب على كتير. طلق مني راسك. وي انا طالقك. ماشي نعرف
كرشي هي كتعرفني كرشي كلشي اش اللي كانت اخويا انا كنعجش عفاني نسيتي انا عاد انا راه مستعين مستعين لا ايش ما بغيتش ندير لك شي حاجه غنمشي عندك الحبسه نسقط الوالدين شوفي سمعيني سمعيني غتهز عليا حوايج باش تعطيني التيساع وتجي راك مطلقه طلاق ال 20 ولا 100 سمعتي راك التيساع خرجي عطيني التيساع خرجي عطيني التيساع خرجي عطيني التيساع خرجي عطيني التيساع كنت غنشرشم حالي على قبلك الموسكه انت بنيتي اسمع انا غنمشي في حياتي وتهلا في راسك وتهلا في ولدي اشرف الله يرضي عليك امي انت الشراء الحقيقة الحمد لله بانت وكعارفة الحرامية جايبة كرش من الزنقة وغا تلصق في ولدي شي ذنوب كيخرجوا فيها مهمتي كنت نقول لك النهار الاول وقزتي في دارك وشو سبحان الله العظيم بصح خالتي قليل النية عمرو ما كيربح وعم ربي كيسهل عليه داكشي علاش ربي بينا على حقيقته الحمد لله من النهار الاول انا كنت عارفاها خبيته وكنت عارفاها بنت الحرام ولكن انا بغيتو هو يكتشفها حيت انا واخا نقول ليه ما غاديش يصدقني الحمد لله بنيتي مني اكتشفنا الحقيقة وعرفنا الحقيقة ديالها شوفي بنيتي انا بغيت نطلب منك واحد طيب الله يرضي عليك بنيتي انا ما سمحي لراجلك ان شاء الله خالتي يكون خير الشي غير ملي تفكيت من هذيك اللفعة هذاك هو الخير والربح ان شاء الله كاع الامور تقاد ويولي كل شي بخير وعلى خير ان شاء الله بنيتي خليت لكم الراحة وتهلاي في ولدي اشرف صافا ممكن نمشي نجمع حويجات الله يرجع لك بنتي الله يا ربي اسمع شوفي انا راه عارف راسي غلط غلط اللي ما كيتغفرش والله سبحانه وتعالى راه خرجني منه بحال بحال الزغبه من العجين دابا انا راجع عندك وحاد راسي وندمان بزاف وغنطلب منك السماحه واللي اللي قلتي راه راسي وعيدي ماشي مشكل ان الله غفور رحيم صح ما يسحبش لك نسامح لك على قبل شي حاجه نسامح لك غير حيتاش خالتي اللي طلبتني لك اما كما كانت خالتي والله لا دوز لك بركه داك العذاب اللي داز عليا زعما شي ما كاين شي حاجه اللي خلاتك تشحني فيها من غير الله اعلم من غير خالتي هذيك المحنه اللي كانت تجاهك قتلتيها شحال هذا ملي مشيتي تزوجتي بهذيك خيتي وخليتيني انا اسمع لي راه انا راه تقولش في التزويجي ملي انا شنو مخصك شنو ناقص معايا ناقصك شي حاجه معايا باش تمشي تزوج عليا وديك الساعه بعدا كاينه كون غير قلتي لي انا باغي نتزوجكم مشي تزوجك بشي وحده بعدا كاينه متدينه وظريفه وعلم زويناتها حتى ماشي لي عند ديك العقربه واش عطاك خاطرك زعما تزوج بمراه اخرى ايوا راك درتيها اصلا هي نعاود كنضحك ما نقدرش شوف على هاد الغلطه ديال اللي كبيره بزاف غنعرض عليك زعماك سفيره فيها شهر كاع هادشي زعما كتعرض عليا تسافر فيها شهر وقولي فين فين غنمشيو نديرو نيوك عمرك حلو والله بعدا كنا غتكفر على الذنوب ديالك اللي درتي معايا صراحه هادي احسن حاجه بعدا كنا درتي شي حاجه مفيده في حياتك تي دابا راك تسمحي لي ما غاديش نبقى نعاود واللي غاداش خسر خاطرك ما كاينش صافي سيدي المسامح انا مسامح على وجه الطعام وعلى وجه الرحمه والموده وعلى وجه هذوك السنين معليش واش على وجه الوالده ولا على وجه الرحمه المهم على وجه كل شيء على وجه العشره وعلى وجه كل شيء بلاصتي باقا هي هي دابا علاش الاحراج صافي ولكن مشى شنو اجيب لي سنس ديال الذهب نجيب لك تيبوس صافي مي قال لي يا خاطر صافي صافي نسيتيني واش ماشي حسن ستعيدني حيت كل نهار كيطيح حتلا
عارفة هادشي تايز بحال شي صحابة تفاه الريح. كنتسنى غير نوبتي وقتاش توصلي واش غترجع لي. حيت بلا بيك نهار ريكي توا كيدوز فهاد كيدوز فهاد لا بيك نهار ريكي توا كيدوز فهاد كيدوز فهاد لا. بقيتي رانا بوحدي واش يجي النهار تشوفني حيت كل نهار كان فيق في الله. عارفة هادشي تايز بحال شي صحابة تفاه الريح. كنتسنى غير نوتي وقتاش توصل لي واش غترجع لي. بيك نهار ريكي توا كيدوز فهاد لاخر كيدوز فهاد لاخر. بيك نهار ريكي توا كيدوز فهاد كيدوز في الظلام. بيك نهار ريكي توا كيدوز في الظلام كيدوز في الظلام.